نعيد الى تصوير after a break. وهكذا ها JB JB 7-6. شوف وتشكشك هذهم حلوة عمار ريتها بكل سهولة ولكنها لا. يا بني لماذا لا تردها؟ امي داك يا اصلع. You know yourself. Smile when you look at the camera, bitch. وعمار يتحضر الى الهدف. هذا الله قاعد يلعب وياي في الساعة ماكو واحدة ما فلتها، ايش بيك؟ 8-8. قاعد fuck him up ها؟ والله ما شوفه بس يفلت. شوف هذا الثاني زي ما لعبت وياك. وريتها عمار بكل سهولة وجايبي عندها. ما بكم يا شباب، ما بكم، ماذا تعملون؟ 10-8. وجا الهدف على العراق وجايبي يريدها. ما يقدر عليها. ام داك انت لا تشمر يا مطي، ما حاطه على فيسبوك هاي. ماذا قلت يا loser؟ شوف الصلعات المعلمة. Thank you. زمان مو فيسبوك. عشان كرش شربت بندانه هنا قاعد. والله قاعد ويعيد الى التصوير وعلى ما بك انت قاعد هنا؟ Texting. 11. مباراة الحكم علي السيستاني يصور التصوير for شيعة امير المؤمنين ويريدها بكل سهولة الا شوية، ويقول له يشاورون مع بعض، اتفقوا على فريق الدبة. قال له لا عم هاي فاول حكم، ما تريدها ابو عمي، عم العماك. انا ليش ما يصير لا يصير ما يصير الا ما يصير. وغسان يفكر بهاي السالفة. مباراة الحكم يصور روحه لازم. هاي نت حكم ما رايح، مو انت حكم. هلا هلا ام داك ثلاث ارباع كرش. حكم 12 صرنا هنا. نعم هلا هاي اذا تضرب الهاي يصير فاول عليك. واو عمار ما يريدها، بيذب العذب بالحكم. صدقني 15 حكم 15 13. لا تحكي على الحكم، هاي اعتراض عليه. لا تضرب صاحبك منا هو اخوت، ويشمرها ويعدها من جديد. ما بك يا بني، على الاقل عبرها. وغسان المسوي يسجل هدف على ام ذاك تعب الحيط. يلا غسان give another try on that bitch. هذا ما يقدر يردها، مو قدها بس كرش. حلوة اول مرة. Wow nice try المساوية، ولا مرة رد واحدة هاي. ادعي ربك. Oh my God يقول HEAR يا here، ما تعرف here؟ اي كانت مو دوام college، امي ال college تروح له يا بني. عيدوها من جديد. الطوبة تسقط. ما عليك انا ابو العب. وجاء علاء. لا do not say about your mom like that please, we are recording. هسه ما تسمعها وتزعل. لازم ترجع Game point. ولا game point. هذا المطي يضيعها. شقد؟ شنو هي يا جماعة؟ 2019؟ لا. Game point. شو هسه بعد point نرجع 15. لا لسه راح طلع. Oh, you are losers. لا توقف طريقي. شو Losers. يلا يلا. Thank you, thank you.